تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي مهلبية القلب البني أو القلب البني أو القلب الشوكولاتي أو الكاكاوي. المهم إنه فيه إشي زاكي وخفيف الشغلة وسهل تسووها في البيت. فتعالوا معنا نفرجيكم كيف تسووها بهذا الشكل الحلو. مش بس الطعم الحلو والشكل الحلو، احنا بنهتم بكل التفاصيل ونحاول نودي لكم هاي التفاصيل من عقولنا وأفكارنا إلى المائدة تاعتكم. بنبلش أول إشي بالحليب، اللي هو كل كوب حليب بنستعمله بنعمل معلقة كبيرة من النشا ومعلقة من السكر. بنحاول نستعمل السكر الصحي، هلا بنحكي معكم عن الموضوع. بس بدنا هون نحط أول إشي النشا، فإحنا استعملنا 8 أكواب من الحليب، بدنا نحط بمقابل إلهم 8 معالق من النشا. كل معلقة زي زي المغرفة، شايفين قد أكبرها المعلقة، بس هي معلقة عادية بس شكلها زي كأنها أكبر من هيك. بعدين إحنا بنستعمل هون بدائل للسكر، زي سكر فاكهة الراهب مع الإريثروتول. فهدول عادة بنحطوا مع بعض، بتاخذ الحسنات مع بعض وبنقام السيئات تبعونهم. والتاني اللي هو أوليولوس، هدول ممتازين للناس اللي عندهم مثلا سكري وما بدك تكتر السكر عم تاخده، هدول ممتازين. آم، في عندهم طبعا كل إشي له إيجابي، له إشي من السلبيات تبعونا طبعا. تحريك الأمعاء ودك تروح على الحمام والشغلات هاي، ديروا بالكم ما تحطوش كتير يعني، بس خففوه، عرفتوا؟ كل إشي بالاعتدال يا شباب. وعلى على الشمال نفس الشيء بدنا نسوي، بس 4 أكواب. اللي على الشمال راح يكون فيه الكاكاو، فبس نفس المبدأ، النشا والسكر بنفس المبدأ هون. فهذا السكر احنا بنحاول نبدل عن محل السكر العادي بسكر هذا الطبيعي أكتر. أو الأليولوس اللي هو فاكهة الراهب مع الإرثروتول، أو الأليولوس، واحد من التنين. تقدر تجربوا تشوفوا إيش الطعم المناسب. بنحب إحنا نستعمل الأليولوز لأشياء اللي مثلا بتكون كتير باردة وما بدنا إياها تعمل كريستالات. والإريثروتول لا، بتقدر تستعملها بالأشياء العادية الثانية. طبعا بتجربوا شوفوا الطعم إيش بناسب. في ناس بحبوا الطعم لواحد منهم أو التنتين ما بتفرق، وفي ناس بحبوا طبعا السكر أو اللي المتوفر هو السكر العادي برضو بيصير. إحنا مش هون مشان نحكي لكم شو تسووا، بس بنحب نفيدكم للصحة والطول العمر إن شاء الله. فعلى الشمال حطينا كاكاو خام عضوي ما فيه سكر، لأنه حطينا السكر اللي إحنا بدنا إياه، هذا المهم. طبعا إذا فيه سكر دير بالك ما تحط سكر زيادة، فبدك تكون عارف بالضبط شو بتعمل. فأول شي حركناه على درجة حرارة عادية أو باردة حسب الحليب اللي أنت حطيته. بس بعدين بنحطه فوق النار خفيف، مشان بدنا إياه يدوب كتير كويس. ما بدنا حبات الحبيبات تاعون الكاكاو تطلع معنا، بدنا كله يكون مندمج 100%، لحتى يطلع معك هيك. رح يصير كثافته تزيد طبعا لما يقل السائل اللي فيه ويتبخر. يعني بتخلوه يغلي لحتى القوام تبعه تقريبا زي السحلب، إذا بتعرفوا السحلب كيف القوام تبعه. هلا بنمسك هون الكاسات اللي بدنا نوزع فيها أو نضيف فيها، وبنحطها مايلة. رح تسألونا ليش مايلة هيك؟ هلا بتشوفوا. ممكن تستعملوا أي إشي يساعدكم بهذا الميلان. إحنا هون استعملنا صينية اللي بنعمل فيها براوني أو خبز أو شغلات هيك. هينا بنصبه فيه. هاي شايفين القوام تبعه تقريبا، بدكم تحاولوا تلتزموا بالقوام اللي عم بتشوفوه عنا. هاي واحدة ورا الثانية، مبدأ هيك. طبعا هذا للمنظر، انت مش شرط تميلهم، بس احنا حبينا نميلهم مشان يطلع الشكل هيك فني. اذا حطيتهم بشكل مستوي عادي برضو بيصير، ما في مشكلة. بس يمكن جيرانك ما يشوفوش المهارات الفنية اللي ممكن انت تسويها لهالصحن هذا. طبعا ما تحطوا زيادة مشان ما يكبكب، فدير بالكم يعني بدكم تحطوا تقريبا 4 ميلي من الطرف. هلا إذا ما بدكم تستعملوا صينية تقدروا تستعملوا بس إشي فيه شوية رز. حطوا الصحن أو الكاسة مايلة، وبرضه نزلوا فيها ال- اللي فيها الكاكاو، ورح نتركها هلا تبرد. وعبالها بنرجع لل... الأصلية اللي ما فيها كاكاو، بس عبارة عن حليب ونشا وسكر. هلا احنا لازم ندوبها أول إشي على البارد، آه يعني درجة الحرارة الطبيعية، لأنه بدنا النشا يدوب هناك. إذا عملت النشا على النار طوالي راح يكبتل، فدير بالك ما تسوي هالحكي هذا.
تقدر بس يدوب ويخلص كل إشي، بعدين تقدر تحطه شوية على دافي مشان تتأكد إنه السكر برضه داب عليه. هلا شوي شوي بعد ما تطلعهم من الثلاجة، بعد ما شفت القوام تبعهم جمد وبطل سائل، تقدر تضيف هنا البياض اللي عم نضيفه احنا. تتركهم كلياتهم لحتى يبوردوا وبطلوا طلعوا لك بخار ويشعطوا اللي عم باكله. وهون بدنا آخر إشي نحط لنا نقطة صغيرة من الكاكاو مصفى. هاي شوف ما أحلاه، نزله يعني بكل رقة مرتي الحبيبة. بعدين بتقيم أي شكل بدك إياه، بدك تحب بتحط القلب، بتحط القمر، بتحط النجمة، أنت اللي بدك إياه. إيش الشكل اللي أنتم بتحبوه احكوا لنا بالكومنتس وحطوه. وهذه هي المهلبية على شكل القلوب البنية مع ميلان في الحب إن شاء الله، وصحتين يا شباب.